ايوه مين؟ مين ده؟ مين؟ انت مين؟ اهلا وسهلا. انت مين انت يا عم انت؟ انا بابا نويل. مفيش فلوس يا حبيبي، روح العب بعيد يا حبيبي. انت جاي تشتغلنا هنا ولا؟ انا مش جاي اخد فلوس، انا جاي اوزع هدايا. ولا انت شكلك حرام عبيط كده وجاي تسرقنا. امشي اقعد من هنا بلا بابا نويل بلا بنجان. ايه ده؟ هو انت بتزعق لمين يا بابا؟ اسمع بس، انا مش حرام. امشي يا عم، امشي يا عم من هنا يلا بلا بابا نويل بلا بنجان. بابا نويل؟ اهو شوف ابنك عارفني اهو. وادي حمودة، انت عارف ده منين يا؟ ازاي يا بابا انت ما تعرفوش؟ ده بابا نويل اللي بيجيب هدايا للناس. انا مش فاهم حاجة. انا بحبك قوي يا بابا نويل والله، انا مش مصدق ان انا شفتك. وانا كمان بحبك، اطلب هديتك بقى. انا نفسي بجد في جهاز بلاي ستيشن بس كده. شكرا يا بابا نويل، انا بحبك قوي. ازاي عملت كده؟ بقول لك ايه، انت شكلك كده مش عايز هدايا. يلا بابا استنى. لا انا عايز هدايا. عايز ايه؟ عايز هدايا. انا نفسي تجيب لي ايه؟ نفسي تجيب لي ايه؟ انا نفسي في واحده تحبيني. واحده تحبك؟ ايوه واحده تحبك. يا ريت بس كده. خلاص. ابعد حبيبي. مين دي؟ مش قلت عايز واحدة بتحبك؟ لا مش للدرجات دي، استغفر الله العظيم شكلها عامل لي كده. يلا انت رايح فين؟ استنى ابو عبدو انت حبيب مين؟ الحقنا العيشة كله من الحقنا. طب وانا يا رجاله مش هتاخدوني معاكم؟ للاسف مفيش مكان يا صاحبي. عمرو حاحا ريميكس. يا ولاد الايه اندال، كل ده عشان مفيش معايا عربيه؟ اهو انا لو معايا عربيه دلوقتي كان زمان ومعايا زي الكلاب. ماشي. ايه ده يا حمود؟ هو انت جبت البلاي ستيشن ده منين يا بابا نويل؟ يا ماما جاب لي بلاي ستيشن. بابا نويل انا مش فاهم حاجه، هو فين ابوك يا مش عارف والله يا ماما راح فين. يا مره يا هبله يا مره يا مجنونه. مرتبة عبدو ايه مين اللي بتجري ورا دي؟ بنتي يا ام عبدو، بنتي اللي بتجري ورا. مش عارف والله يا ست مجنونة بتقولي بحبك. ايه الست العاملة دي؟ يعني انت ما تعرفهاش؟ مش عارف يا ابوش، خشيت بسرعة بسرعة ودينا عند البيت. بقى سيبك اطلع على البيت اهو. Thank you.
وانا ايه ده؟ مش ده بابا نويل؟ ايوه بابا نويل. انت مش عارف طلع اجيبه. حاضر. تعالوا خش. ايه ده؟ مين؟ بابا نويل؟ اه بابا نويل. طب اقول لك ايه؟ انا عايز الهديه بتاعتي. هديه؟ مفيش هديه. امشي. وانا عايز الهديه. امشي يا عم مفيش هديه. امشي. بابا نويل والنبي الهديه بتاعتك. لا لا لا. طب كلام السلام. يلا يا بابا نويل. بابا نويل. بابا نويل. بابا نويل. انا سويت يا حيوان الله يا ده ماشي يا بوشكا استسلم. بس واد يا بوشكا اوعى تقول لاي حد على اللي حصل ده. عيب عليك يا ابو عبده. بس انا اول مره اعرف ان في نسوان بتحبك كده. نسوان ايه؟ يخلص انت ما انتش عارف حاجه. يلا سلام. ماشي يا ابو عبده. سلام. ايه بابا نويل؟ مش هسيبك خالص. انت بابا نويل؟ ايوه انا بابا نويل. مالك يا بابا نويل؟ زعلان ليه؟ انا قابلت عيال وقعدوا يتمسخروا عليا وزقوني على الارض وضربوني. عيال؟ مين العيال دي؟ هي العيال دي كان معاهم عربيه؟ ايوه كانوا معاهم عربيه وكانوا اربعه. يا ولاد الايه؟ ايه ده؟ انت تعرفهم؟ ايوه وهم اصحابي. اصلا مش بحبهم. ليه مش بتحبهم؟ هم مش هم اصحابك؟ كده مش بحبهم علشان واحد معاه عربيه كلهم سابوني ومشوا. هم اصلا بتوع مصلحتهم اصلا. يعني انت نفسك في ايه؟ نفسي يكون معايا عندي عربيه جديده كده اركبها ومش هاخد حد فيهم. هغزهم كلهم. يا عربيه بس كده؟ اه والله طلباتك عندي. انت هتعملها ولا ايه؟ هجيب لك اللي نفسك فيه. بجد؟ ايوه. انا مش مصدق والله العربيه بجد. العربيه دي ليا؟ ايوه العربيه دي ليك عشان انت واد طيب. بجد والله يا بابا نقول شكرا قوي. ايوه والله. بص مفتاحك كمان اهو. ايه ده بجد؟ مفتاح العربيه بجد؟ يلا عشان تغيظ العيال الكلاب دول. يعني اخدها وانا مش عادي؟ بتاعتك. استحق اجيب يا بابا. ايوه ده عربيه مرسيدس اللي انا نفسي فيها. بس انت انا مش مصدق والله. ايوه بقى ابنك بقى غني يا اما. اللي بعنا خسر دلعنا. اللي بعنا خسر دلعنا. ما وقفتش وغيره نفعنا. اللي بعنا. يا ماما عايزة ايه يا ماما؟ ماشي يا ماما. ايه عايزة 100 جنيه؟ هو انت يا ماما يا ماما كل ما تكلميني تقولي لي عايزة فلوس؟ ماشي يا ماما جايلك اهو. شكلي مش عارف احوش حاجة تسندني منك يا ماما. جايلك اهو يا ماما. جايلك اهو. هو بقى ابو عبد الحميد. مين؟ ابو عبد الحميد. ايه ده؟
هاي ايه يا رجال عاملين ايه؟ يا ابن المحظوظة الواد ده جاب العربية دي منين؟ ده عربية مرسيدس يا ابني. يا عبد انت جبت العربية دي منين؟ عايزين تعرف انا جبت العربية منين؟ بابا نويل اللي انت ضربته هو اللي جاب لي العربية. يعني ده بابا نويل الحقيقي اللي بيجيب هدايا للناس؟ يا ريتنا ما ضربناه. يا ريتنا ما ضربناه. احنا اسفين يا بابا نويل. امشي يلا. اللي باعنا خسر دلعنا اللي باعنا خسر دلعنا ما وقفتش وغير ونفعنا اللي باعنا خسر دلعنا ما وقفتش وغير ونفعنا تقتل الأسد عيش مكانه تخاف منه تبقى تقتل الأسد انت عايزها مني ايه يا بنتي 60 كم؟ انت عايزها مني ايه؟ انت اللي بتقول الطعن